المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي بخير، هانيين، صحيحه، اموركم هانيين. المهم ان شاء الله غندير معكم واحد الوصفة ديال les épinards مع البصله والبيض والربيع. ايوا المهم انتما تشوفوا معايا الطريقة ان شاء الله. بسم الله، توكلنا على الله. والتوابل راكم عارفين عادي التوابل. بسم الله، نقطعوها بحال هكا من بعد ما غسلناها ونشفناها، نقطعوها بحال هكا. هاد les épinards زوينة الصراحه، زوينة بزاف لفقر الدم، مزيانه المعدة، مزيانه المصران، الصراحة زوينة لا فقر الدم بزاف. قال لكم تستعملوها مع اي حاجة، ديروها بحال شكل بقوله، ديروها يعني بزاف فيها، ديروها شلاضه، عصير، زوينة هاد les épinards. Les épinards هما السافانيغ. كتجي لذيذة الصراحة. نحطوها بحال هكا. اللي بغى عاوتاني يفورها تنفورها تجي زوينة، ديروها على شكل كما ذكرت البقوله، ديروا لها الشرمينه كتجي زوينة. المهم غنديرو دابا كما من بعد ما قطعتها غادي ندير نشلط بصيله بحال هاد الطريقة هكا. اللي عنده الثومه يديرها، انا ما متواجداش عندي، ما درتهاش، ندير نكتفي غير بالبصله. كنشلطوها بحال هاد الطريقة هكا، نقطعوها هكا رقيقه. غادي يمكن لكم ديروها للغدا، ديروها للعشاء، ديروها زعما زوينة خفيفة خفيفة وصحية في نفس الوقت. بعد ما قطعت هاد البصيله هكا غادي نشحرها. بسم الله، نشحرها هكا فوق عافية. غنزيد شوية زيت العود، شوية الملحة، الملحة على حسب الذوق، واش كتبغيو ملحة ما تكون مالحة بزاف، لا شوية. حركوها بحال هكا شوية، ملي غتشحر لينا مزيان وتهبط البصله بصح نزيدو ان شاء الله les épinards. عاوتاني غادي نقطعو الربيع، الصبار ومعدلوس بحال هكا. تبارك الله دابا في هاد الفترة كلشي طريص لا النبي، لا قزبر لا معدلوس ولا هادشي ديال الحاجة الخضراء كلها زوينة. الانسان اي حاجة خرجت يستافد منها، ياكلها في وقتها باش كيستافد الجسم منها. و surtout هادشي نتاع هادشي الخضار بحال الجلبانه، الفول، هادشي كله زوين، كله زوين لفقر الدم. داكشي خفيف ظريف ما كيكلفش، يعني في متناول الجميع. بالنسبة les épinards تبارك الله راه غير 5 دراهم شحال تاخدي فيها بزاف، وفي نفس الوقت صحية. بعد غندير معكم واحد الحيمات هكا بالربيع، كيجيو واعرين ديال الدجاج. انا كنفضلهم هكا، كنفضل نديرهم هكا طريفات، كيجيو الصراحة زوينين. نديرهم معكم هكا. الوليدات كيبغيو بحال هكا داكشي خفيف، ما كيبغيوش داكشي. القطامي وداكشي ما كيبغيوش الدراري بزاف. مع العلم راه القطنيه في هاد الوقيته ديال البرد زوينه، كتنفع الصراحه، ولكن الدراري ديال دابا كياكلوهش كاع هادشي، اضطر ديري لهم داكشي خفيف وصافي نوضي بحالاتك. هاد الحيمات هادا الهبره ديال الدجاج صراحة كتجي زوينة مع هكا الربيع، شوية الثومه، داكشي التوابل كيجيو زوينين. المهم هانتوما معايا دابا غندير les épinards بهاد الطريقة هكا. خليه واحد الشخار بحال هكا حتى ينزل يتهبط، ونزيد عاوتاني الربيع والتوابل. هانتوما معانا الطريقة ديال الليمون، هاد الطريقة هادي زوين صراحة، كيجي ديريه مدرج تزيدي معاه السكر كيجي واعر. حيدو هاد العظم اللي كيكون فيه، حيدوه. ممكن لك تزيدي معاه التفاح، زيدي معاه البنان، زيدي معاه الكيوي اللي عندك، l'avocat اللي عندك. يجي الطريقة هكا بحال نفس الوقت. دابا الليمون في هاد البرد زوين. نديرو عليه هكا، نديرو بحال هكا دريرجات، نزيدو عليه شوية سكر سنيده، شوية سكر سنيده، شوية اللي ما يبغيش السكر بلا ما يديرو، ولادي كيبغيو شوية يكون حلو. ايوا تقطعي عليه طريفات هكا ديال التفاح وصافي. كما ذكرت لكم زعما اللي عندكم اكتفوا به، dessert جميع انواع ال dessert اللي عندكم. نزيد القزبر العادي، واخا نخلط بحال هكا. نخليوه ثاني يزيد يطيب شوية، ونديرو التوابل ونزيد عليه بيضة، نزيدو شوية تحميره هكا عليها. داك الحيمات درت لهم شوية تحميره والكمون، ندير واحد شوية ديال الساخن غير شوية، نزيد عليا داك المساخن نديرهم في اي حاجة. الكمون نزيدو شوية هنا، شي شوية ديال الزعتر، غير شوية الزعتر، وهاد الطريفة ديال الدجاج تا هما نديرو فيهم شوية. من هادشي ديال الزعتر نافع وداكشي كله مدخلاه في الطياب، طيب به بركابات كلشي هادشي مزيان، كله مزيان ديريه في الطياب. نخليوها تشحر شوية ونزيدو عليها البيض. نديرو لها بحال هكا ونبداو ندوروها عليها هكا les épinards. ما نقولكمش على هاد الطريقة الاخوات، كتجي واعرة الصراحة، كتجي واعرة البيض ب les épinards، تجي صحية وواعره جديدة، surtout الا كان البيض عاد البلدي عاد حسب. نخليوها طيب بحال هكا، نحط داك البيض هكا. المهم انا درت هاد اللحيمات هنا عاوتاني في المقله، نزيدو فيهم شوية الزيت. حتى الطريقة هذه ديال الدجاج هكا كتجي زوينة، كتجي بنينه. شوية الزيت، الزيت غالي كنطيبو به، ما عندنا ما نديرو، ولفنا دابا زيت البلدية ما نتخلاوش عليها، مقدروش نتخلاو على الزيت البلدية واخا غالية كنشريوها. المهم نخليو هادشي يطيب ونرجع معاكم. راه نحركو بحال هكا باش يتقلى كامل، يتقلى كامل على الطريقة. ونشارك معكم واحد الطريقة ديال البطاطا الحلوة، ما كتجي بحال هكا مشوية، كديريها في هاد الالومنيوم بحال هكا وهي هايته، وديريها فوق العافية فوق البوطه هكا تشوى، ولا في الفران، ولا المهم فاش ما بغيتو. صراحة كتجي زوينة هكا، كتجي جديدة وصحية. هانتوما اخوات الغديوه ديالنا المتطوعه، هانتوما الاخوات الغديوه ديالنا المتواضعة. هانتوما les épinards مع البيض كي كيجي الصراحة ديروا لولادكم غيبغيوه الدراري، وصحي. وهاد اللحيمات هكا بهاد الطريقة، ايوا هاد الطريقة ديال الليمون مع التفاح بحال شكل les fruits. ايوا المهم نكتفيو بهذا القدر، وشكرا لكم بزاف، وكنشكركم بزاف، والله يجازيكم بخير. شوية ديال اللايكات وهذاك abonner والتعاليق محفزه، وشكرا لكم بزاف، الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين.